السلام البنات، كيف دايرين؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال، ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. وبالنسبه للمشاركين اللي عندهم القناه كنقول لكم مرحبا بكم والف مرحبا. بالنسبه للفيديو ديالنا اليوم ان شاء الله غادي نعتبروه روتين مسائي، غادي ندير واحد العشيوه وغادي ندير فيه حويجات وبغيت نتقاسمهم معكم وكنتمنى تستافدوا منهم ولو القليل. كيف ما كتلاحظوا معايا اول حاجه هي هذا العصير هذا تركي اللي سبق لي قسمته معكم في واحد الفيديو. كيجي زوين البنات، كيجي رائع. كناخذ واحد الحامضه وليمونه كنقطعهم طريفات صغار، كنزيد عليهم ساشي ديال السكر فاني، وكنزيد عليهم 6 ديال المعالق ديال سكر سنيده، وكناخذ 2 اطرو ونص ديال الماء. كنعبرهم، كناخذ من 2 كيسان ديال الماء وكنزيدهم على هاد العناصر هذا وكنطحنهم في الاول مزيان حتى كيطحنوا هاد المكونات هادو. غير عاده باش كنزيدهم عاده باش كنخويهم في واحد السوبيره او شي حاجه اللي هكا اللي تهز لي داك الماء كامل. انا كنستعمل واحد الطنجره كنخوي فيه هذا الخليط ديالي وصافي، وكنزيد عليه هذاك الماء اللي بقى عندي وكنخليه يرتاح واحد المده ديال 20 دقيقه حتى نصف ساعه عاد باش كنصفيه وكنديرو في الثلاجه ونخليه حتى كيبرد. يعني في الوقت اللي كنبغيو يعني نستهلكوه او كنبغيو نقدموه العشيوه ديالنا كنلقاوه بارد، خاصو يتقدم بارد هذا العصير. بالنسبه للسيدات اللي بغيت تزيد عليه شي فاكهه كتبقى لكم حريه الاختيار، زيدوا الفاكهه اللي بغيتو، خيار او تفاح ولا بنان ولا فريز، تزيدوا الفاكهه اللي بغيتو. غير تخليوه هكا يرتاح واحد نصف ساعه او 20 دقيقه وتصفيو عاد باش تاخذوا من واحد الكميه وديروها في الطحانه، تزيدوا عليها الفاكهه اللي نتوما اختاريتو وطحنوه مزيان عاد باش تخلطوا يعني الكل مع بعضياته وصافي تيجي زوين بزاف. كنتمنى تجربوه وصافي. بالنسبه للعشيوه البنات انا جابده الحوت غادي ندير ليه واحد الطريقه اللي هي زوينه بزاف وكيجي لذيذ وكيجي صحي، الاهم كيجي صحي وسريعه بزاف، كتجي رائعه. انا غادي تلاحظوا تشوفوها معايا في هذا الفيديو ان شاء الله. وغادي ندير واحد المقبله ديال الشيفرول او الكروب، كتجي حتى هي زوينه بواحد الشرموله، هي غادي نتقاسمها معكم. كناخذ يعني واحد الحبه ديال الكروبي يعني داكشي اللي عندكم اللي قسم الله. انا غادي هنايا غادي نسلقوه، كيبقى لكم حريه الاختيار تسلقوه ولا تبخروه. انا هنا ما كانش عندي الوقت بزاف، غادي غير نسلقوه. كنقيه بطبيعه الحال مزيان وكنقطعوه طريفات صغار وكنديروه يتسلق عفوا. وكما كتلاحظوا معايا انا كنشقى وانا انا كنوجد في العشاء وانا كنجمع الكوزينه. الماء اللي شقيت فيها كنغسلها نرجعها لبلاصتها، يعني باش ما يتراكمش عليا داكشي ومن يعني ما يغلبش عليا داكشي في الكوزينه ملي كترون بزاف كيولي فيها الماعن بزاف. انا بعدا راه كنصافي كنتعصب شويه هكا، تنحاول نبقى غاديه نجمع في الكوزينه ونشقى في الشقه ديالي في نفس الوقت هكا باش نربح الوقت ديالي. وغندير دابا هكا شويه ديال الشلاضه اللي غسلته من قبل، هذاك الخس مع الخيار ومطيشه وصافي. كنقطعهم وغادي نخليهم على جنب، يعني ملي نكون واقفه في الكوزينه كندير كلشي في مره، كنكون واقفه يعني كنستغل داك الوقت ديالي اللي كنكون واقفه فيه كندير فيه كلشي يعني هكا باش نربح الوقت. وهذه هي هذه هي المرأة يعني اللي ديال الدار، يعني تتحاولي يعني تستغل الوقت ديالك باش يعني باش تربحي شويه الوقت باش يبقى لك وقيت لراسك والحويجات اللي تبغي ديري انت لنفسك. وصافي غادي نخليها الشلاضه هكا على جنب يعني حتى نبغي نقدم العشاء ديالي عاد باش كندير فيها توابل. صافي داك الحوت يعني كناخذو كنشفو مزيان اللي كيسبق ليا تنكون غسلته من الداخل مزيان وكنحيد لي دوك الودنين ديالو اللي كيطلقوا ديك المروريه صافي. ما كنقشرو ما حتى شي حاجه، كنخليها هكاك بالقشور ديالو غير ناخذو كندير الملحه الحيه او الملحه غليظه من تحت يعني فوق الطاوه وكنستف الحوت وكنغطيه بديك الملحه الغليظه. كيجي زوين البنات، هذه هي الطريقه اللي كندير ليه، كتجي رائع وكيجي لذيذ بزاف والاهم كيجي صحي. يعني العمليه ما كتاخذش لنا اكثر من 2 ديال الدقائق. صافي كنديرو في الفران وداك الكروب ديالي او الشيفرون راه تسلق، درتو كيتسقطر ودزت هكا باش كنوجد ديك الشرموله ديالو. درت واحد البصله ومطيشه مقطعين رقاق درتهم يطيبوا وزدت عليهم شويه ديال الربيع. اختكم اللي تكون زربانه كتقطع مباشره الربيع في المقله. صافي غادي نديرهم وغادي نخليهم حتى يتشحروا مزيان وغادي نزيد عليهم توابل، يعني التوابل يعني العاديه اللي كنديروا دائما. شويه السودانيه لان انا كنستعمل السودانيه ما كنستعملش الابزار، يمكن لكم تستعملوا الابزار او الفلفل الاسود.
وقد ما قديتو البنات تجنبوا الابزار، راه شويه راه ماشي صحي. من الاحسن ديروا هاد السودانيه غبره، راها زوينه يعني كتعطي نفس المذاق اللي تيعطي الابزار. كنزيد شويه ديال الخرقوم وشويه ديال السكينجبير، شويه ديال الكمون، شويه ديال الملحه وصافي. هكا وكنخلط مزيان هاد المكونات هادو، كنخليه حتى يتشحر مزيان. هاد المكونات كنخليهم يتشحروا مزيان. السر ديالهم يعني خاصهم يتشحروا مزيان ونشفوا من الماء. داك المطيشه ديال داك الماء ديال المطيشه خاصو ينشف مزيان. هذا هو السر ديال هاد اللذه ديال هاد المقبله. كنزيد الحامض كما لاحظتوا معايا، لان خاصنا تجينا محمضه هاد المقبله. انا درت غير حامض عادي، نتوما يمكن لكم ديروا حتى الحامض مصير، غير تحديو من الملحه ما تكثروهاش في الاول، لان الحامض المصير تيكون مالح. وصافي وداك الشيفرول كنعطيه وقته باش يتسقطر مزيان. يعني خاص الشيفرول يكون مسقطر مزيان من الماء، وديك الشرموله حتى هي تنشف من الماء باش كتجينا هاد المقبله مشحره وزوينه. يعني الا بقى فيهم الماء كتجينا ماشي تلهيه. وصافي كنخلطهم مع بعضياتهم مزيان مزيان كيف ما كتلاحظوا معايا، وكنعطيهم وقتهم باش يتشحروا. صافي وحتى من بعد يعني حتى كنبغي نطفي عليهم البوطه، ولا يعني كنقرب صافي نبغي صافي يوجدوا عاد باش كنزيد عليهم واحد شويه ديال زيت الزيتون وشويه ديال الكمون. يعني واخا تنكون دايراه من قبل كنزيد شويه باش كيبقى داك المذاق ديالو كيجي زوين. كما كتلاحظوا معايا هنا زدت شويه زيت الزيتون وشويه الكمون وصافي، وكنخلطها هكايا شويه وصافي وكنطفي عليها. وداك الحوت ديالي بعد ما طاب راه كنخرجو كيف ما كتلاحظوا معايا كيجي زوين. ما تخافوش البنات من الملح تقولوا غيجي مالح، راه كيجي القياس ديال الملحه هو هذاك. يعني داك القشره ديالو كتبقى يعني حابسه ديك الملحه ما تدخلش ليه بزاف، كيدخل داك القياس كيطيب زوين، كيطيب صحي في دوك الزيوت ديالو، ما كتضيع منه حتى شي حاجه. كيجي رائع البنات، يعني احسن من المقلي. المقلي حتى هو كيجي زوين ولكن راه ماشي صحي. يعني مره الا درناه الا درناه ديما راه ماشي صحي. هكا ما كنستافدوش من الحوت من المنافع ديالو. وصافي البنات هكايا كنقدموا بالصحه والراحه. داك الحوت غير كنحيدوا له ديك القشره كنلقاوهم لداخل زوين زوين بزاف. هذه هي المقبله كيف ما كتلاحظوا معايا. وشويه ديال الشلاضه كيف ما لاحظتوا. العصير كيجي منعش وكيجي رائع وكيجي زوين. كنتمنى البنات هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ولا عجبكم بحال ديما ما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.